On est à 100 vues. السلام عليكم، فرحانه بزاف حيت كنتلاقى بكم في لايف جديد من اللايفات ديال باك 2020 la préparation le baccalauréat sur plusieurs sujets اللي كيعاونوكم على الدعم النفسي ديالكم و le coaching positif ainsi que l'orientation et les meilleurs choix dans votre vie. كاين شي وليد دابا سولني نوفل قال لي استاذه بغينا التحفيز، هضري لنا على التحفيز. دونك انا خصصت لي 2 سيمين ديال لي لايف ديالي كلهم وانا كنهضر معكم على الطاقه الايجابيه وعلى الثقه في النفس وكيفيه التغلب على الخوف وكيفيه التركيز وكيفيه التحكم في النفس وتقدير الذات. هادشي كله دويت عليه. هاد الاسبوع اختاريت انني نهضر على التوجيه باردون، لانه حتى هو تيدخل في اطار التحفيز، لانك ملي كتولي تشوف ما بعد البكالوريا يعني تخطيتي الحاجز النفسي ديال الامتحان البكالوريا، كتولي مستانس به وعارفوا بانه امر واقع وانه دونك اون سيمين دونك كيلكو جور غتكون في لو سونتر ديال ليكزامان وكدوز الامتحان وما عندكش مشكله، ما مركزش مع داك المشكل ديال الامتحان وخايف منه. اذا باش نبداو بالتحفيز قبل ما ننطلقوا للتوجيه كنقول لكم ثقوا في راسكم، راه عندكم جميع الشروط والمكونات ولي بارامتر باش تكونوا ان شاء الله ناجحين هذه السنه. ما تنساوش سنه استثنائيه بجميع المقاييس، عندكم 75% من البروغرام فقط. هادشي غيخلي بان دايوغ سي كلير ان جميع الاساتذه اللي حضروا يعني لي زيكزامبل الامتحانات واللي غيكون منهم الانتقاء ديال الامتحانات ان شاء الله الوطنيه راه ما غيكونوش ديك الصعوبه اللي كتكون كل سنه. علاش؟ اخذا بعين الاعتبار الظروف اللي نتوما كدوزوا فيها والوباء، وانكم غدوزوا والوباء كاين في البلاد وكاين في جميع انحاء العالم. اذا هذا حتى هو ان بارامتر اللي خصو يدوا فو موتيفي. اونكور اون اوتر شوز، منين غتقول انا مستعد انا قادر انا غادي نجيب البكالوريا، كيولي شنو عندك حاجه اخرى انك تشوف ما بعد البكالوريا. انا هاد البكالوريا سوني كون كلي، راه غير مفتاح باش نحقق جميع احلامي. ساروس كيعطيوه ليا فواحد لو بورت كلي ياك اللي غادي نبقى ندير فيه السويرتات باش ان شاء الله نوصل ونحل باريحيه المستقبل ديالي ونشتغل في المهنه اللي بغيت، ولا ندير المشروع اللي كنبغي، ولا تو سامبلومون نحقق ذاتي واهدافي. حيت كل واحد فينا عنده اهداف راه ما يمكنش الاخر يتحكم فيها ولا يفرض عليه شي حاجه اخرى. تري بيان. دونك نتمنى السينوفل يكون بان تيعطاك طاقه ايجابيه. ولاحظ كيفاش كنهضر وانا منفعله، وانا ماشي منفعله يعني انا متحفزه، عندي اون انرجي، وهاد الانرجي جيسي لو ماكسيموم دو لا بارطاجي افيك فو بحال انا عايشه معكم الوضع، وربي شاهد انا عايشه معكم الوضع وكنتبع. وعندي دابا يعني طلبات على الخاص بشكل كبير. يعني اسمحوا لي من هذا المنبر انني نوجه رساله للناس اللي باقي ما جاوبتهمش ولا اللي جاوبتهم وباقي عطاوني اسئله اخرين ما جاوبتش. راه حيت الكم الهائل الاسئله على الخاص كنتبع مع كل واحد، واللي عنده فريمون دي كا اكستريم راه كندوز معاه الان كوتشين بيرسوناليزي باش كنخدم معاه. دونك هذا اون ريبونس على لي بيرسون اللي قال لك انني كان واحد المره ان كومونتير ديال هاد الاستاذه اللي كتهضر بوتيت ما عرفت كيفاش كتعامل مع التلاميذ ديالها. جوغي ايمي ان واحد من التلاميذ ديالي باقيين صغار يكون بارتاس يعني كيحضر ويقول لكم هو براسو، لان ما كنبغيش نهضر على راسي شنو تندير. اللي سول هذا السؤال يسول مع راسو سؤال فقط، يقول هاد الاستاذه شنو اللي خلاها تخلي وقتها وتخلي وليداتها دابا ساده عليهم بالساروس باش ما يبرطونيش، وتخلي حياتها وحنا في نهايه السنه الدراسيه وكلشي عيان، وتجي وتدخل معنا وتطلب من الاستاذ حميد انها تبارطاجي في الجي بي اش وتخدم مع الجي بي اش مع ليكيب جي بي اش باش تعطينا دفعه معنويه لشي حوايج اللي هاد لو كوتشين اوجوردي اي بيان و اي تري شير سور لو مارشي ماروكان. والناس اللي كيعرفوا هاد الشيء ويقولوا تقدروا تدخلوا على السيت دي كوتشيتو غتلقاو بان لا كونسلطاسيون فاري اون 300 درهم و 500 درهم الحصه. باش كنديروا ان بلان داكسيون كنخدموا به. انا لونسيت واحد المباراه، اكسكوزي موا سي كوا سا. الوغ دونك لونسيت واحد البادره سمحوا لي ديال الكوتشين للجميع ابتداء من هاد باك 2020، لانكم نتوما دي كانديدا اللي عندهم ان كاركتير سبيسيال اللي هو وباء الكورونا، وخاصنا كلنا نضافروا دي كوتش اساتذه مهتمين، اي واحد بحال يعني الاطباء معاونيننا في الصفوف الاماميه، حتى حنا خصنا نقراو لهم وليداتهم ونوقفوا معاهم ونعطيوهم ان بلوس. هادشي اللي نقدروا نعاونوا به بلادنا في الظرفيه. اذا هذا جواب تنظن كافي، يعني حتى حاجه ما اوبليجاتني نجي ندير هادشي. وكون بغيت الشهره كنمشي عندي برامج، عندي قنوات، عندي فين كاينه الشهره، والحمد لله ما محتاجاهاش، لانني مؤمنه بواحد الحاجه اللي كتخرج من القلب كتوصل للقلب. والعمل ملي كيكون صافي لوجه الله راه كنبغيو به غير الاجر والثواب، حتى حاجه اخرى. بيان دونك هادشي كله سينوفل باش نعطيك واحد الدفعه معنويه. شوف استاذه كيفاش كدير باش كتحفز راسها وكتعامل لا ميم شوز خصكم ديروا نتوما. دونك فوالا دابا نهضروا على التوجيه. هضرنا في الحصه الاولى على
الانتروداكسيون كانت هضرت على لو باركور ديالي ياك نزولا عند طلباتكم. الحصه ديال البارح هضرت لكم على الفرق بين الافاق اللي عندكم مور البكالوريا. اذا كاينين التكوين المهني وكاينين الاقسام التحضيريه وكاينين لي بي تي اس اللي هما فيهم سنتين من التكوين، ومن بعد كاينين المدارس ديال الدوله اللي كلهم، وكاينين بالنسبه بون انا كنهضر على التوجيه دائما على ديال الدوله، ولكن الناس اللي رتاو انه يمشي لمدرسه خاصه فيها شي حاجه اللي ما كايناش ولا عنده يعني عنده الامكانيات الماديه، هذاك يعني هو حر. حنا كنشرحوا زعما الافاق اللي كاينين اللي يقدر الانسان يمشي ليهم والدوله اللي موفره ليه التكوين. وهضرنا على الجامعات. جامعه عاوتاني سؤال اليوم على استاذ الله يخليك راه كلشي محاربني، كلشي تيقول لي الجامعه غتمشي غير تضيعي فيها الوقت وما غتخدميش بها. غنجاوب على هذا السؤال وما بغيتش نجاوب لا بيرسون بوحديتها، بغيت نجاوبكم كاملين لان اغلبيه لونطوراج كيقول هذه الهضره وقلتها لكم البارح. دابا بغيت نجاوبكم كاملين. غنقول لكم واحد الكلمه على الجامعه. انت سيدو نفسك الا دخلتي لافاك وانت باغي تقرا وباغي تونجاجا وباغي تجيب الماستر ديالك، راك غادي تنضبط وغتدخل الحصص ديالك بلا ما يكون غياب بلا ما حتى حاجه، وكتجيب ورقاتك وتقلب على لي موديول ديالك انتي دو سويت ياك، وغتبرهن لونطوراج ديالك انك كنتي قد المسؤوليه وخديتي طون ماستر. الناس اللي غتسلق عليهم هذه القوله ديال غير مضيعه ديال الوقت، اللي غادي يمشي غيلقى راسو عنده حصه ما فيه ما يدخل، غادي يخرج يمشي لابوفيت ويجلس يشرب قهوه ولا يمشي حدا لافاك ولا يدور، واليوم على غدا اليوم على غدا تيولي صعيب عليه باش يلتحق بالركب ديال الاصدقاء ديالو. وهنا غادي النظريه ديال لونطوراج ديال انها مضيعه الوقت غتكون صحيحه، ولكن ماشي بسبب الجامعه ولا لا فاكولتي، ولكن بسببك انت اللي ما كنتيش متحمل يعني المسؤوليه. هذه بالنسبه لان الجامعه مضيعه ديال الوقت. وفي لاباج ديالي ديال فوتر كوتش سي موا دايره واحد القصه زوينه على واحد مشى للجامعه وواحد كان مشى يعني الاختيار اللي بالمعدلات الكبرى وشكون فيهم اللي لافونير ديالو كان احسن، تقدروا تكونسلتيوها. نرجع للنقطه الثانيه ديال ما غتخدمش بديبلوم ديال الجامعه ولا ديبلوم ديال لافاك. الله يجازيكم بخير. النهار اللي هضرت معكم على اللغات، اللي عقلتوا على اللايف اللغات، شنو قلت لكم؟ قلت لكم راه منين كتكونوا طلبه وكتبقاو تتقراو تقنيا، كتكونوا واخا كتهضر تقرا اداب ولكن كتقرا دي تكنيك، كتقرا ان سافوار على حسب التخصص ديالك، وانت اني ابخي اني يعني وفيل دي زاني كتكون ان باجاج. ولكن الطالب اللي كيكون اكثر جاهزيه في سوق الشغل هو الذي افيك هذاك لو باجاج اللي عنده دي لونغ وعنده اون كولتور جينيرال وعنده داكشي اللي دويت معكم عليه في الاول، الثقه في النفس وليستيم دو سوا ولا بريز دو بارول، و il sait se vendre، كيعرف يبيع راسو. هادك وكاينين في الجامعه المغربيه كاينين وليدات اللي عندهم هادشي، ولكن كانوا كونسيون من النهار الاول في ملي حط رجلو في لافاك، دار دي سونتر دو لونغ، خدم على راسو، كيحضر دي سيمينار، كيمشي لدي كونفيرونس باش كيتثقف راسو باش نهار لونتروتيان دومبوش كيلقى راسو كامل. اما لو بقيتي كتقول لي حاضي المعدل وحاضي لي موديول ودخلت وعندي دي مونسيون وغتمشي دوز الامتحان، سافا ايتر لا كاتاستروف. اون فيت تنهضر على لونتروتيان، سافا ايتر لا كاتاستروف، لانك تلقى راسك كنتي ساد عليك فواحد البوتقه ديالاش ديال الخدمه خدمه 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 وما نفتحتيش على سوق الشغل. وبعض المرات يعني ارباب الشغل كيش كيديروا؟ كيفضل هذاك اللي مثقف وعنده اللغات ومنفتح كيقول لك انا نفورميه، ولا ياخذ واحد عنده اون بون فورماسيون لكن غيتعطل الا دار ليه اللغات ودار له الثقافه، حيت داكشي شخصيه الانسان. غيجلس يدير لك الثقه في النفس ما يمكنش، هو باغي واحد موجود. دونك نتمنى اني جاوبت على هذا السؤال. وهذا عاوتاني فيه انصاف للجامعه، والحمد لله راه الجامعات مؤخرا لا القاضي عياض، لا الحسن الثاني، لا بنو طفيل، لا بنو زهر، لا عبد الملك السعدي، يعني جميع الجامعات المغربيه راه كاينين رؤساء دابا اللي شادينهم ما شاء الله عليهم، مشاو في هادشي الديجيتال، ايزون ريوسي هاد لا بيريود ا ديستانس، وكاين الخير جاي للقدام. دونك نتوما ما شاء الله غتجيو في هاد الطفره ديال الجامعات تتنوض من واحد بزاف د المشاكل، وبالعكس كتعطي اون فورماسيون دو لوكس يعني دو كاليتي. يعني هنا باش نطمئن الناس اللي عنده 10 راه ما تخافش على المستقبل ديالك وما تحقرش راسك. بوتيتر كانوا عندك مشاكل في الثانوي باش ما جبتيش نقاط مزيانه، ولكن يلاه اكتشفتي الكوتشين، يلاه عرفتي التنميه ديال الذات، اجيو نبداو مرحله جديده. وداكشي باش قلت لكم تابوناو في لاشين ديال اليوتيوب ان شاء الله. انا ما بقاش انا كما كتعرفوا اليومين هذا باقا كنخدم، باقي عندي حصص ا ديستانس، يلاه غنساليو هذه السيمانه، وما كانش عندي الوقت باش نوجد لكم لو كونتوني ديال لي لايف، وعندي برامج في التلفازه بون في التلفازه سور انترنت تي في ويب، وعندي يعني تلامذ مازال ما يمكنش يمكن ليا ندير دي ان كونتوني سور لا شين. لو كونتوني غادي نخدم عليه ان شاء الله في الصيف، تكونوا نتوما دوزتوا امتحاناتكم وغيكون على هذا الشيء.
كيفاش ان الطالب ملي غيطلع لافاك كيفاش يتعامل يطلع للدراسات الجامعيه كيف ما كانت، كيفاش يتعامل مع راسو، كيفاش يثيق في راسو، كيفاش ياخذ لا بريز دو بارول، كيفاش يخدم اللغات ديالو. وعدت الناس اللي جاوني طلبات بزاف على الخاص على الفرنسيه غيكونوا دي جروب نقدر ندير دروس على لاشين يوتيوب، غيكونوا دي مهم غيكون ان جروب ديال الفرنسيه وواحد اخر الانجليزيه بوتيتر اللي غنخدموا على لا لونغ. انا ماشي استاذه، غنحاول لقيت شي استاذه الفرنسيه تكون متطوعه تخدم معنا ولا استاذ ما كانش انا جو ميتريز لي لونغ لي دو لونغ، غنعاونكم داكشي اللي قدرت عليه، داكشي اللي عرفتو غنعاونكم به ونعطيكم لي تكنيك اللي خلاوني حتى انا اكسيلونت في لي لونغ. داكوغ دونك هذا من جهه. عندي سؤال اخر، كاين اللي سولني شنو هو الافاق ديال ادب انجليزي. دونك كنقول لك اولدي وكنولد جو كخوا الادب الانجليزي شعبه زوينه حقيقه، هي كتنتمي لا ليتيراتور ولكن فيها اون لونغ كلي اودجوردي في المارشي دو ترافاي. توت لي مولتي ناسيونال ولا حتى لي بواط اترانجير بحال لي شينواز كيخدموا بلونغلي، حيت سي لا لونغ بارلي بار لو موند، يعني لو موند ايكونوميك، و سي لا لونغ دو لا ريشيرش ساينتيفيك. دونك ملي كيكون عندك الانجليزيه كتكون عندك واحد الحاجه زوينه اللي تقدر تعاونك في سوق الشغل. الا كنتي من عشاق التعليم ولو بارطاج ومشيتي في مسارك في الادب الانجليزي خديتي ماستر، وعلاش لا دكتوراه تقدر تقري بها وتكون استاذ في الجامعه ولا استاذ في المعاهد العليا ولا استاذ في الليسي ولا في الكوليج ولا ميم في البريمير. شي الا درتي غير سنتين في الجامعه راه تقدري تقري بها في البريمير في لي زيكول بريفي بيان سور افيك ان بون سالير باسكو سي اون لونغ تري بيان، وعندك الوقت وراك تعرفوا الامتيازات ديال الاستاذ. الا كنتي بلوز امبيسيو درتي لونغلي ولكن ما بغيتيش ما عندكش مع القرايه بها، كاين انك تقدر مثلا تلتحق بمعهد فهد للترجمه كاين في طنجه. هذاك زوين باش تتعلم، يعني باش تكون تخرج مترجم وتستعمل اللغه ديالك وتكون ديك الساعه مطلوب. ولا تو سامبلومون سي تو ميتريز لونغلي تقدر الحاجه اللي غنطلب منكم عاوتاني تكون عندك لا بوليفالونس. حاول اون باراليل وانت كدير الادب الانجليزي تكون متمكن في الانفورماتيك، كتعرف البيروتيك، عندك مع كلكو لونغاج دو بروغراماسيون، ما عندكش مع كلكو لونغاج على الاقل كتعرف تصيفط دي ميل، كتكونسلتي لي ريزو سوسيو، كتعرف بون داكشي لو بازيك اللي كيكون في لي بيرو. اذا ملي كيكون اون اوفر محلوله بور كيلكان كي اونغلوفون، ملي كتمشي تحط نتايا الدوسي ديالك عندك لا بيروتيك، عندك تتعرف تحكم في وقتك، بريزونطابل اسيدو كتجي في الوقت، وعندك لونغلي غتكون انت لو كونديدا على واحد اللي مثلا قاري تكنيكمون وعنده لا جيستيون ولكن ما عندوش لونغلي. فهمتوا؟ دابا غيكونوا دو كونديداتور، واحد داير لا جيستيون ولكن ما عندوش لونغلي، وانت داير ادب انجليزي وعندك لانفورماتيك معاها دونك راه انت اللي غياخذوك. وهذه انا كنت كندير دي ريكروتمون كندير دي زونتروتيان وكنقول لكم شنو كاين في لو مارشي اوجوردي. كاين سؤال ثالث، واحد الوليد سولني على معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره، نسيت ما قلتوش لكم البارح. هو معهد اللي ما كاينش الدخول ليه مباشره بحال اغلبيه مدارس الهندسه. علاش؟ كيدوز ما كدوش بسنتين ديال الاقسام التحضيريه، كدوز غير بسنه وحده كتسمى لا بيزا، هذيك لاني بريباراتوار اللي كتدخل فيها بواحد المعدل ضروري غادي يكون معدل بحال ديال الاقسام التحضيريه دونك 14 الفوق. ما عرفتش انا شوف المعدلات ما غنعاونكمش فيهم هذا لان داكشي كثير وانتم اللي خصكم تقلبوا على المعلومه. دونك كتجيب داك المعدل كتدخل لا بيزا كتقرا ديك السنه الا نجحتي في الامتحانات ديالها وجيتي من دوك الناس الاوائل راه غتمشي للمعهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره في 3 ديال الشعاب، يا مهندس فلاحي يا طبيب بيطري يا انجينيور توبوغراف مهندس توبوغرافي، يعني داكشي الخرائط ولي بلان ايتو. دونك هادو من الافاق. دونك جو كخوا جاوبت على جميع الاسئله اللي طرحوا ليا من البارح اليوم. اللي بغيت نقول لكم على هذه القضيه ديال ملي قلت لكم قلبوا نتوما على المعلومه. انا لا عرفتوني بانني جو سوي ان بروف ياك وانجينيور وهذا المهم عندي دي زيكسبيريونس، ولكن اليوم جيت عندكم من المنبر ديال الكوتشين. بغيت نرجع لكم واحد الحاجه هي لا ديفينيسيون ديال لو كوتش ولا ديال لو كوتشين. يعني تعريف الكوتشين راه هو مرافقه شخص، سي لاكومبانيومون دان كوتشي بور ليبيري سون بوتونسييل ولا بور اتاندر سي زوبجيكتيف. وملي كنكون اكومباني ما كنكونش واقف من موراه، ما كنكونش قدامه مزيدو، ولكن كنوقف معاه جنبا لجنب ارافقه. المرافقه الا لاحظتوا انا تعديت شويه على اختصاصات لو كوتش، دخلت في اختصاصات الاستاذ ودخلت في اختصاصات الانسان اللي عنده يعني تجربه. علاش؟ باش نعطيكم المعلومه جاهزه في طيله هاد لي لايف، لان كنشوفوا عامل الوقت ماشي في صالحنا. في شهر كان خصني نعطيكم بزاف ديال كنت مازال جديتكم من اول السنه ما عمرني ما كنت غنعطيك شي معلومه موجوده غنعطيك انت تقلب عليها، حيت الا عرفتي تتعلم لا ميثود دو ريشيرش راه عرفتي بزاف ديال الحوايج. دونك اوجوردي حنا على بعد مثلا ايام ولا اسبوع على الامتحان، هذه القضيه ديال التوجيه جوج حوايج اللي غادي ينفعوك فيهم. انا عطيتك نظره شامله، شنو بقى لك انت تمشي تقلب على لي ديتاي، حيت كل معهد عنده دي ديتاي. كاين اللي كيقبل مثلا الاقسام التحضيريه بلوس كو 21 نو ما غاديش تكون مقبول.
سولني واحد الوليد تفكرت هذا السؤال بالنسبه لليكونومي واش كيتقبل في الاقسام التحضيريه. وي سيونس ايكو حتى هما تيتقبل في الاقسام التحضيريه في لا بارتي جيستيون ولا تكنيك. اي بيان سور خصك يكون عندك معدل مزيان ديال الاقسام التحضيريه وتقدر ديرهم ماشي مشكل. وكاينين دي ديتاي سور لو سيت وانا غنعطيكم لي سيت اللي نقدر نعاونكم انني نعطيكم لي سيت ياك اللي غادي تقلبوا فيهم على المعلومات اللي بغيتو. ونقدر الناس اللي باقي عنده تساؤل وعنده شي حاجه شخصيه يعني عنده معدلات ولا هذا وبغى يسولني مرحبا. ولكن باش ندير لكم نعطيكم كل حاجه شنو هذا داكشي كثير والمباريات كثار والتخصصات كثار. انا عطيتكم نبذه يعني شي حاجه شامله وانتم تمشيو لي ديتاي لان من هنا كنبداو نتعلموا ان انا غير اكومبانياتور ماشي هنا باش نعطيك الحل. تري بيان. بغيت نرجع لكم النقطه اخيره ديال التوجيه. كاينين جوج عوامل تيحركوا التوجيه. الميول شنو باغي دير شنو كتبغي دير وعافاكم شنو كتبغي دير. تقولش لي شنو اللي خدام في لو مارشي حيت القدر اللي خدام هذا العام من هنا 5 سنين ما يبقاش خدام. وانتم كتشوفوا مهن كينقرضوا كيجيو بلاصتها مهن جداد. اي حاجه دابا فيها لا ديجيتاليزاسيون فيها الويب هي اللي غادا خدامه وهي اللي وقيلا غتخدم لو فيتور غيكون شي حاجه جديده. دونك الله يجازيكم بخير. شوف انت شنو باغي تكون ياك. والعامل الثاني هو النقاط ديالك حيت ما يمكنش لينا نحلموا في لي نواج انا باغي نكون طبيب وجايب 10 مالوغوزمون في المغرب سي با بوسيبل. مثلا كون كنتي في امريكان تقدر لان غير البكالوريا ديك الساعه حيت هما عندهم ان اوتر سيستيم. القرايه عندهم ماشي بكم المواد وبالنقاط. لو سيستيم ديالنا باقي بحال هكا خاصنا نتعاملوا معاه. يعني خاص تكون عندك العقلانيه يعني عندك نقاط كيمكنوك تمشي لذاك يعني ديك الشعبه تكون باغي ديك الشعبه. هاد جوج عوامل غيعطيوك النجاح. بقات حاجه ثالثه وهذه موجهه خصوصا للناس اللي ليت دوك الكوكب الاولى اللي عنده فوق 17 ولا 16 الفوق حتى 19 وكيكونوا مركزين على واحد الحاجه وما كتجيش لان كيكون طبق عليها التعلق. ما دارش لها قانون الجذب دار لها التعلق تعلق بها بزاف وما كتصدقش. اون جينيرال التعلق ما تيصدقش. ومن بعد نشرح لكم علاش تنخرجوا من البكالوريا داكشي ونشرح لكم القانونين الفرق بيناتهم. الله يجازيك بخير. انت يا تلميذ نجيب من العيب والعار الا ما جبتيش مثلا الطب انك تفشل ودوز لك اني بلانش وتبقى تالف داك العام. خاص يكون عندك لو بلان ا اي لو بلان بي اي لو بلان سي. ما جاتش الميديسين خصك تكون موجود في البلان بي. غنمشي ندير لا جيستيون غنمشي ندير بيولوجي عام وغنجيب لا ميديسين العام الثاني. ما كنتش غندير هادشي كله غنمشي لو ان سي جي ولا ليسكاف. دونك هذا نداء للجميع. هادو حقيقه لان كتكون الصدمه مأثره عليهم اكثر لان كتكون عندهم ثقه عاليه في نفوسهم وكيقلبوا دائما على الافضل. ولكن حتى اللي عنده نقاط يعني من 13 ل 15 واللي عنده من 10 ل 13 كلكم تكون عندكم 3 ديال لي شوا اللي متباعدين. مثلا جامعه تكوين مهني مدرسه الا ما جاتش الاولى فيهم المزيانه ندوز لو بلان باش نربح الوقت. هذاك الشيء اللي غنبقى فيه الصدمه وكنبكي وما تقبلتش وناري وضحيه ما عندك ما دير به غير كي ايبويزيك ولونطوراج ديالك كيمرض. انت خصك دابا تعرف راسك انك دزتي من مرحله ديال الطفوله لمرحله ديال لا ريسبونسابيلتي وليتي انسان راشد ولات عندك لا كارت ناسيونال وغتولي مواطن. وحنا هاد لو سيتويان بغينا يكونوا عنده دي بون ريفلكس منهم انه لما جاب شي حاجه سي با لا فان دو موند. الا ما كانش لو بلان اصدق لا الفرونسي فيها 26 لتر كاين ا بي سي دي تال زد. داكوغ سي جوست كنضحككم شويه باش تفهموا بان الفكره ما صعيباش بزاف. باش نختموا ما نطولش على الاستاذ حميد عنده اللايف ديالو بوتيتر الاستاذ حسن ما عرفتش شنو عندكم من بعد. غنعطيكم كيلكو سيت كلي بالنسبه للناس اللي باغيين المنحه. داكوغ ها هي لو سيت ديال المنحه www.minhati.ma. اللي باغي توجيه لقيت لكم واحد لو سيت انكرويابل فيه كلشي على التوجيه وعلى الافاق وعلى المباريات وامتى تدفع وكلشي ما تحتاج حتى حد يعاونك. ها هو www.albawaba البوابه كوم سا سو برونونس .ma. هذا التوجيه. وبالنسبه للناس اللي باغيين يديروا الاقسام التحضيريه www.cpge.ac.ma. بالنسبه للاقسام التحضيريه تفاهمنا. ما تنساوش لاشين يوتيوب ديالي حجي فاطمه الزهراء. جو فو برومي كاين ان كونتوني مزيان في الصيف. حاولوا تابوناو. الا كانت نسبه المشاهده طالعه غادي تحفزوني نعطي كل ما عندي لانكم كتستاهلوا. واللي بغى يتكونتاكتا معايا وعنده سؤال في التوجيه ولا شي حاجه في التحفيز ولا في التنميه الذاتيه لا باج فيسبوك سور ماسنجر. دونك لايكي لا باج فوتر كوتش سي موا حجي فاطمه الزهراء. جيسبر كو توت ايتي كلير. هاد لي ليان وهاد المعلومات غنصيفطهم لكم اون كومونتير بحال اللي درت لكم البارح في التوجيه. ندور الجهه الاخرى لقيت دي كيسيون غنجاوب عليهم دوما ان شاء الله. ديسي لا كنقول لكم تهلاو في راسكم تفكروا مزيان. نساو البكالوريا ان شاء الله راكم ناجحين. فكروا في التوجيه ما بعد البكالوريا. نعس وتخيل راسك انت طبيب عايش مع الممرضين. نعس وتخيل راسك انك ليوتنا.
نعس وتخيل راسك انك رسام، انك لعاب ديال الكره. وغدا غادي نهضروا على كيفاش نديروا من لي باسيون، يعني من الهوايات ان بون طرافاي. من هنا لغدا كنقول لكم تهلاو في راسكم وجو فوزيم، وان شاء الله غادي تنجحوا. مع السلامه. الو غادي ننزل لكم الروابط. اليوم البوابه غتبلوكا، لا ماشي مشكل، البوابه ما غتبلوكاش، غير حاولوا تساليو اللايف ديالكم وحاولوا عفاكم افاق البيولوجيا. دونك افاق البيولوجيا ستادير البيولوجيا في بروميير اني. عطيوني بلوس دو ديتاي في لي كيسيون ديالكم. البيولوجيا في السنه الاولى يعني جامعه. خليكم واش النقطه ديال البكالوريا عندها اثار على المسار المهني ديالنا، واخا الاختلاف الشعبه الحاليه مع الدراسات اللي دوزتي مع البكالوريا. لا نقطه البكالوريا ما عندها حتى تاثير على البكالوريا. النقطه على ما بعد البكالوريا عندها تاثير واحده خالد، هي التوجه ديالك. نقطه البكالوريا كانت 10 ما غاديش تقدر تدخل ميديسين، ولكن من بعد ما عندها حتى تاثير كينساوه. اي حاجه من بعد البكالوريا شي تا لا مونسيون تكون باسابل يعني مقبول، ما عندهاش فاش تاثر عليك. المهم هو الكرتونه في بزاف ديال الحوايج. مثلا نعطيكم مثال ديال ليميغراسيون في كندا، لي ديبلوم ديالها معروفين وسيرتي، ولكن الا كان عندك باك مقبول ما كيشوفوش لا مونسيون داكوغ، لان كيشوفوا من بعد شنو درتي. شي تحفيز على قبل الناس عاودوا العام وعندهم امل في هذا العام. وي دابا عندي هذه تستقل القسم. غنخليكم 5 دقائق غادي نسجل لايف، غنخليكم 5 دقائق تنفسوا فيهم باش تدخلوا اللايف ديال الماده العلميه، وغادي نهضر على الناس اللي معاودين الباك باش ان شاء الله يكون عندهم لو ماكسيموم ديال التحفيز. ما تنساوش انني كنبغيكم. بون كوراج افو توس، الى اللقاء. غنهضر معكم على الافاق ديال العلوم الفيزيائيه ان شاء الله. حطوا لي كيسيون ديالكم غدا نجاوب عليهم. مع السلامه.